الاحتفال عيد الفطر المبارك. كل سنة في يوم العيد رجعت إلى القرية في ملقا مع الأسرة سعيدة. يا أولادي، هيا نرجع إلى القرية. هوري! هيا نرجع، هيا نرجع، هيا نرجع إلى قرية. نحمل معا كثيرا الحلويات ليؤتي جدي وجدتي. قد عرفنا يحتفل أمة الإسلام عيد المبارك بعد أن صام رمضان شهرا كاملا. في يوم العيد نلبس ملابس جديد وجميل. يا أختي، جميلة جدا ثوبك. ثم نذهب إلى المسجد لأداء الصلاة سنة العيد الفطر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وبعد الصلاة يطلب أولاد عفو من الوالدين. أنا متأسفة يا أبي. عفوا يا بنتي. ثم يتناول الفطور مع أسرة. وفي المساء نزور الأقارب وجيراننا. السلام عليكم. تعال إلى بيتي. كلنا مسرورين جدا في يوم العيد. كل عام وأنتم بخير.